بسم الله وما توكيلي إلا بالله، والصلاة والسلام على خاتم المرسلين محمد رسول الله. وصفتي سهلة وفوائدها كبيرة بزاف، خاصة في هذا الفصل البارد، وهي تخص المرضى الله يشفي الجميع إن شاء الله، اللي يعانيوا من المرارة وعندهم الإمساك واللي عندهم نقص في فيتامين دي. وحتى السعال مكوناتي هي عندي التين المجفف ولا الكرموس اليابس كما نقولوا بالعامية تاعنا، وعندي زيت الزيتون، والمكون الثالث اللي هو الجنجلان ولا السمسم. عندي كمية تاع الماء. هنا بعد ما نجيبوا الكمية تاع الكرموس، هنا الكمية غير محدودة، تنجمي ديري رطل، تنجمي ديري كيلو على حسب ما عندك. انا ندير فيه الماء ونخليه شوية يتشمخ، نخليه حوالي 2 دقائق ولا حتى ل3، ومن بعد نصفيه حتى تقلع منه هذيك الغبرة. بالنسبة لهاد الوصفة تنجموا ديروا الكرموس الكحل كما درت انا اليوم، ولا تنجموا ديروا بالكرموس الخضر، وتتبعوا الطريقة وينجح لكم ان شاء الله. والكمية كما تبغوا نتوما، تكبروا ولا تصغروا، من الافضل كي نبغوا نجربوا حاجة نجربوا بكميات صغيرة. هنا بعد ما شللته للمرة الاولى، شوفوا كيفاش اللون تاعه تبدل. انا هاد الكرموس انا اللي خدمته في الدار، يعني درته نشف عندي الكرموس ونشفته، والطريقة عندي موجودة في القناة، الوصفة موجودة. بعد ما صفيته للمرة الأولى نزيده مرة أخرى، نزيده الماء عادي بارد، نعمره مليح بالماء ونخليه. في المرة الزوجة ما نخليه 2 دقائق ولا 3، غير نحط فيه داك الماء نشله ننشفه ونقطره ونخليه جانبا في حاجة كيما هكا واسعة. هنا بعد ما نشف لي وقطرته من الماء، نجيب الحبة تاع الكرموس ونجيب الموس، وغير بشوية عليا انا ناخذ حذري في الموس يكون حاد، نقطعهم بالصغير بشويه كيما تشوفوا، غير شويه، ما نوصلهاش حتى للتحت، ما نحلهاش على 2، بس غير نحلها هكا، ندير فيها فتحه صغيره بهذه الطريقه كيما راها موضحه في الصوره، حتى نكمل هذيك الكميه اللي عندي. وهنا نفوتوا المرحله المواليه. هنا من الاحسن والمستحسن نجيب كاسرونه ولا قدره ولا ولا في كوكوط تكون شويه ثقيله، نحط فيها الكميه تاع الكرموس، ونضيف لها هنايا كاس غير ربع تاع الماء، ما نديروش الماء بزاف. بعد ما نحط هذاك الماء، نجيب زيت الزيتون ونفرغ عليه حتى نقولوا هذاك زيت الزيتون يغطي هذاك الكرموس. وكيفية يعني ما شاء الله ناجحة، وانا نخدمها وصراحة حتى وما نكونش مريضة، خطرات هكا ناكلها في الليل، ناكل ديك الحبة ولا 2. واللي يكون عنده السعال يدير هذه الوصفة، وبلا ما ننساو الطبيب، يعني كما يقول لك سلم جرب وما تنساش الطبيب. هنا بعد ما يبدا يغلي الغليه الاولى نقص له تماما، يعني نقص له حتى ما تبداش تبان هذيك النار، راكو فاهميني، نقص لها مليح ونخليه لمده من 25 حتى ل 35 دقيقه، وباش نعرف الكرموس طابلي يكون الحبات رطب بزاف. انا نحط البلاع تاع الكوكوطه بلا ما نديرش السيفلي وما نبلعش عليها، غير نحط البلاع ونخليها كيما هكا. شوفوا هنا كي بدا يغلي، خليت الصوره انا كيما هي خليتها، يعني ما سرعتش في الفيديو باش تفهموني مليح. وكي تدوا الوصفه تدوها نيشان على بالطريقه صحيحه، ونتمنى تجربوها وتشوفوا تردوا لي الخبر ان شاء الله. وهنا بواسطه المغرف تاع العود ما نخليش حبه فوق الحبه، كل حبه نحاول ندخلهم لداخل في هذاك الزيت، ونخليهم حتى يطيبوا المده اللي ذكرتها من قبل. واللي وصل حتى لهذه المرحله ما ينسانيش بجام وما ينسانيش بالتعليق، وشكرا للجميع، ونشكركم بزاف على دعمكم على تشجيعكم. اللي دخلوا لقناتي لاول مره نقول لهم مرحبا بكم، واللي معايا دائما نقول لهم مرحبا بكم، وفعلوا الجرس على كلمه الكل باش يوصلكم مني الجديد، وموفقين باذن الله. وهنا في الوقت بعد ما كملت المده المحدده باش يطيب لي الكرموس وما يبقاش فيه هذاك الماء، ونشوف هنايا يولي الزيت تاعي صافي، نطفي عليه النار. في الوقت هذا نخليه يدفى شويه، نجيب البقالات يكونوا عندي معقمين كيما راهم عندنا تاع المايونيز ولا تاع النسكافيه، ولا كان عندك كميه كبيره اكيد ديري 2 ولا 3، ولا على حسب الكميه تاع الكرموس اللي عندك. انا هنا ما عندي غير كميه صغيره، درتها غير في بقال واحد،
نحط الكرموس بواسطة لالوش، وهي كيفية مجربة، نتمنى تعجبكم وتجربوها إن شاء الله. هنا بعد ما درت الكرموس في البقالة نجيب السمسم ولا الجنجلان، نكون نقيته من قبل ولا نكون ثاني غسلته ولا مسحته بسربيته مشمخه باش ما تقعدش الغبره فيه. هنا نضيف هذاك الزيت اللي طيبت به، وإلا شت خاصني نزيد كيما انا كان خاصني وزدت. دوك نوريكم الكميه اللي كانت فيه قداش. شوفوا الكميه هنا ما وصلتليش حتى للفوق، ما تغطاليش هذاك الكرموس. نجيب هنايا عندي مغرف تاع الجنجلان، مغرف كبيره معمره مليح، وهنا الجنجلان ما نقليه ما والو، غير نقيه مليح كما قلت لكم ونضيفه على الكرموس. نحاول نحطه في البقاله ولا نوزعه، هو يعني حتى وما توزعيش بعد ما تضيفي له بعد ما تضيفي له الزيت روحه يتوزع في كامل هذيك البقاله. نجيب هنا الزيت ونضيف عليه كميه حتى يتغطى ليه هذيك الكرموس. نتوما الا كان عندكم اللي طيبتوا به وغطى لكم الكرموس بعد ما تحطوه في البقاله ما تبقاوش تزيدوا. وهنا من الاحسن يكون عندي بقال اللي يكون الجوان تاعه مليح، ما يكونش يخرج النفس. نتوما الا كان الجوان تاعكم ماشي مليح، انا هنا الجوان تاعي مليح ما نديرلاش ساشي كونجيلاسيون. وانتوما الا كان عندكم البقال تاعكم يخرج النفس ديروا هذا الساشي تاع الكونجيلاسيون باش ما يتعفنش ويقعد لكم على حاله وطبيعته، يقعد مليح حتى ومده سنه يقعد ما يصرى له والو. الوصفه تاعي هذه هي، ناكلوا حبه ولا زوج حبات في الليل وما نشربوش عليه الماء، وتشربيها يعني مده غير محدده، يعني ما يضركش، ووصفه كما قلت لكم مجربه، وتنجمي تحطيها حتى في قهوه الصباح لولادك، وعلى شرط ما يشربوش الماء. وبلادنا ما شاء الله فيها زيت الزيتون وفيها الكرموس. هذه هي وصفتي لنهار اليوم، ما تنسونيش بتعليق وكومنتير. وما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.